أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله المالك الحق المبين لا إله إلا الله الحكم العدل المتين ربنا ورب آبائنا الأولين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا بيده الخير وإليه المصير وهو على كل شيء قدير وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله شكرا لنعمته لا إله إلا الله إقرارا بربوبه وسبحان الله تنزيها لأزمات أسألك اللهم بحق اسمك المكتوب على جناح جبرائيل عليك يا رب بحق اسمك المكتوب على جناح ميكائيل عليك يا رب وبحق اسمك المكتوب على جبهات إسرافيل عليك يا رب وبحق اسمك المكتوب على كف إسرائيل عليك يا رب وبحق اسمك الذي سميت به منكر ونكير عليك يا رب وبحق اسمك وأسرار عبادك عليك يا رب وبحق اسمك الذي سم به الأسلام عليك وبحق اسمك الذي تلقاه آدم لما هبط من الجنة فآه عليك يا رب وبحق اسمك اسمك نداك به شيت عليك يا رب وبحق اسمك الذي قوة به حملته العرش عليك يا رب وبحق اسم المكتوب في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان إليك يا رب وبحق اسمك إلى منتهى رحمتك آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسوله لا نفرق بين أحد من رسوله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا